يا الله، السلام عليكم شباب. سنجاب أليف جدا شباب، سنجاب أليف جدا، يلعب حلو اجتماعي، تخلي وياه كتكوت، تخلي وياه بزونة، يونسك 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 صدق يونسك. شوفوا ألافته، بس أنا مقصر وياه، مقصر وياه لأنه ما عندي وقت إليه. تعال شوف شباب، ألافه full، هو وقفصه شباب ب60,000، مو سعره، مو سعره، بس أنا ما متفرغ له. هذا الحيوان قدامكم هو قفصه ب60,000، ويطلع حتى خارج البيت، يروح يوم يومين ويرجع. يتعلم، إذا عندك حديقة يتعلم تسوي له مكان بيها ثابت والنبض تفتحه، يروح ويرجع عليها. سعره 60,000 هو القفص. مكانه بغداد الحسينية مال راشدية، والرقم مالتي موجود بالوصف، إضافة إلى الرقم مالتي الروابط مال قنواتي البقية اللي يحب يشترك بيها نتشرف بيه.